السلام عليكم اخوت، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مزيان شويه. بغيت نشارك معكم واحد الفرخه ركبوها دابا. ها هي فين هي، ها هي اللي ركبوها، ها هو الكامون ديالها. دعمونا اخوتي، ما تنساوش بارطاجيو، ديروا جيم، ديروا ابوني. ايوا حنا نمشي نركبها دابا.
هادي تبقى تحل برا، خص ضروري تقلب هاد اللسان هذا نقلبوه له. دابا الخبز نركبو لها البواني، دابا البواني ديالها. هانتوما خوتي كما كتشوفوا هي وجدت، ها هي انتهت. المهم دعمونا، عاونونا بالبارطاج، جيم، كومونتير، تفرجوا.